بالهنا والشفاء يا كبير. الله يهنيكي. ايه حد القوم مصحيش من النوم ولا ايه؟ لا لساته نايم. اوه هنعمل ايه في موضوع المهرجان ده؟ ما خبراش. انت رايك ايه؟ انا رايي نبقى سنبتيك وشيك. كيف يعني؟ يعني جيبوا شويه فراشه مثلا خدديات عليها ايقونات سينمائيه، يعني مثلا وش الاستاذ اسماعيل ياسين، كلكت الحاجات دي، ونجيبوا الحجه فراوله تلسع مولين سقع. ايه اللي بتقوله ده يا كبير؟ انت ما تعرفش بيحصل ايه في المهرجانات؟ ده المهرجانات دي هيصه وزنبليطه وانوار ونجف وسجاده حمراء. يا بت احنا بناخده من ثقافه الغرب اللي ناس بثقافتنا. ايه السجاده الحمراء دي؟ ما تمشيش معانا من اساسه. الكلام ده يمشي مهرجان برلين، مهرجان فينيسيا، انما هنا الارض رخوه. وبعدين ممكن حد يدوس في خطى بقره ولا حاجه، هيدوس على السجاده الحمراء هيطينها تبقى السجاده البنيه. احنا نجيبه نشاره خشب فيها هنا مغلق نفرشه 8 كيلو ولونوها احمر، حتى لو حد داس عليها وطينها سهله نعملوها كده ترجع حمراء ثاني. ماشي. اللي تشوفه ايها القائد، ايها النور المستنير. ما تزوديش عليك كلمه، قولي يا قنديل، قولي يا كلوب العتمه، اسال واحسن. ماشي يا كلوب العتمه. واخره التملق دي هي؟ انا ما اتملقش. امال عم تعمل ايه؟ انا عاوزه يعني كنت عاوزه اطلب منك حاجه. مربوحه شوفها بنت الناس، انا خلاص لبستك اتجوزتك واللي كان الحركات اللي عم تعمليها دي ما عاد بيعليش حاجه جديده. قسما بالله اللي علمك ان ده اغراء عاوز يخرب بيتك، قلت لك الكلام ده. رجعيه. وبعدين دائما لما تتملقي او تيجي تغريني تبقى عايزه حاجه، ايه طلباتك؟ كنت عاوز اعرف يعني ايه دوري في المهرجان. دورك في المهرجان اجمد دور في الادوار كلها. حتظبطي مود ومزاج المدير التنفيذي للمهرجان. ومين المدير التنفيذي؟ اوه انا المدير التنفيذي، انت حتظبطي مود مين يا بنت؟ ده دوري كزوج، انا عاوز اعرف دوري كمربوحه هيكون ايه؟ المراه دي بقت نص المجتمع، بقيت سفيره، بقيت عزيزه، بقيت وزيره. اوه اللي بتقولي ده؟ انت جبت الكلام ده منين؟ لا حول ولا قوه الا بالله، كيف مربوحه تقولك ده؟ هو النت يتوغل في البيوت كيف الجهنميه السارحه. يا كبير ده حدث مش هيتكرر، حرام عليك يا كبير، هقعد يعني في الدوار لحالي؟ ما كل الخلق هتبقى في المهرجان. كفايه يا زن، اهدي، مش ممكن. خلاص همسكك الكوميونيكيشن. ايوه انت خابره يعني كوميونيكيشن؟ الله قسما بالله عجبتيني، أول مرة تقولي مش عارفة. أنا ما قلتش حاجة، أنا قعدت ساكتة. يا فرحة ما تمت.